بمساهمة فانواز جولدينا. إلكتروفرو العلاني لتحقيق الأماني. كويزين إليمون. هلو أصدقائي التيموات. انتوما تحبوا تطيبوا كيفي؟ أنا نموت على الماكلة والتصنيف. اش قولكم كان تكونوا حاضرين معنا كل يوم في ميني شيف باش نحضروا لكم دي روسيت بنات وسهلين ويعملوا 66 كيف. اي فوالا باش تكونوا حاضرين معايا كل يوم في كوجينتي. مزيانة ولا لا؟ عجبتكم؟ اي سورتو باش يكون حاضر معايا كل يوم انا انفيتي استانستوا تتفرجوا فيهم في تيمو تي في. زعما شكون الانفيتي نتاع اليوم؟ شكون؟ اليوم الانفيتي نتاعي عسلامة. سافا هكا نسلموا. شنو حوالك؟ لاباس. انت عاده غنيه التعريف ها؟ أي. يعرفوك تيموات الكل. شنو عملت في تيمو تي في؟ عملت سوبر كيتس ونصائح. ونصايح وطبق فيهم قاعد النصايح. أي كيما شنو؟ كيما يلزمني نحافظ على أدوات صاحبي كي نخاف. برافو. باهي في بالك انت جيت بحذايا باش تعاوني في الترتيب؟ أي تحب نقول لك الغوسيت نتاع اليوم شنو؟ أي بيسكو عادة توا رمضان وجو رمضان ونشموا ريحة رمضان. نحبوا نعملوا حاجة نستنسي ناكلوها في رمضان. تعرفوا المسفوف؟ أي تحبوه المسفوف؟ أي باش نحطوا فيه الفاكهة، باش نحطوا فيه ريحته فاوحة بالعطرشية. شقاولك؟ أي وانتم يا صحابي تيموات تابعونا كل يوم في ميني شيف سبيسيال رمضان على خاطر برشا ريسيتات بنات وبلان دو سوربريز اي سورتو برشا كادوات. باهي قبل ما نبداو نعملوا الغوسيت باش نعملوا ان بتي جو انا وياك نسخنوا بيه. شقاولك؟ نحب لي جون. الجو اللي باش نلعبوه اسمه سموثي العجيب. زعما شنو سموثي العجيب؟ عرفت سموثي عجيب. في حاجات عجيبة. فوالا في حاجات عجيبة. نبداو؟ به ليتس جو. توا باش نبداو نلعبوا لعبة سموثي العجيب. جا اسمه عجيب هو وهو غريب عجيب. شنو هاللعبة هذه؟ نفسر لك؟ أي سهلة برشا. دونك نحنا مستنسين نعملوا سموثي اللي هو جو دي انغريديون كيما نحطوا فيه بانان، فريز، حليب، سكر. تفاح، سكر، نحطوا فيه حاجات بنينه نجمو ناكلوها. باغ كونطخ سموثي نتاعنا اليوم عجيب على خاطر باش نحطوا فيه دي انغريديون بيزار. هوني رصفناهم وصنفناهم باغ كاتيجوري. عندنا هوني كاتيجوري ليكيد اللي فيها الماء والحليب. لفحات خاطر زاده السموثي نتاعنا باش نفوحوه. حطينا هوني شنو؟ هريسة، تابل، تابل، سكر، سكر، ملح ملح وهريسة. مش هريسة هذاك فلفل أحمر. بصل، طماطم. بون هو فما جو طوماط راهو تجي. فريز، بانان، سيترون، انا نحب السيترون صافا، شوكولا وهوني صوص توبينغ بنين زاده بالفريز. وفما حاجه اخرى عظم. انا ان شاء الله ما يجينيش العظم خاطر امبوسيبل نشرب. باهي دونك توا كل واحد فينا باش يهز الورقه او هزار. هوني في الليكيد باش نهزو ورقه، من الفاح باش نهزو زوز وراق، ومن الاخرين باش نهزو زوز وراق. دونك او فينال كل واحد فينا عنده 5 انغريديون. انا باش ناخذ البول تاعي تاع السموثي. دونك هذه ولا هذه؟ أنا فيني الماء. شوي. فوالا هذا سي. توا باش ناخذ
زوز وراق او هزار. هريسة. تيبل. باش نطيبوا شكشوكه اليوم مش سموثي. استنى. تيبل. سكر. ملح. تيبل مع حليب. ما نحكيلكش على وانا هريسة وسكر. هريسه وسكر وماء. بيزار. بنينة برشا هذا. نقص شوي. شا ماما قارصة من تو. يخوف السموثي هذا. باهي انت شنو عندك؟ باي باي يا مي. هريسه. هريسة ولا اي هريسة؟ احضر روسيت ها. ما ننصحكمش. فيك الحار انت جينيرالمون. اي تحب الحار. حب. هذا سبع عادي رو. مش برشا مع هذا. السكر. هريسة مع السكر. هكا في ان غو سكري. سكر سالي. سكري سالي. باهي هوني نكملوا نهزوا دوز انغريديون. يا ربي العظم ملي يا ربي العظم ملي. طماطم. بصل. شوكولاتة. والله ماشيه شكشوكه على قاعده. صوص توبينغ. ملا ميلونج. ملا ميلونج ملا ميلونج. معناها انا حبيت على الفريز والبنان. ما جاوش. ما جنني. انا باش نحط رونديل دو بصل. مسكينة. Je sais que c'est dur. Je sais que c'est وما dur. هذه الحاجه الوحيده السكري البنينه. انا عندي طماطم على الاقل. عندي طماطم. حط في السموثي نتاعك. شوكولاتة. ياي. مغرفة شوكولاتة. هذا أبن حاجة. هذا باش نكثر منه وموا خلي يولي لي بنين السموثي. نعم تحليلي. فوالا. حتى انت باش تحط برشا شوكولا وموا يطغى الكو تاع الشوكولا. كيف طابتها؟ غرفة أخرى. برشا شوكولاتة. برشا. باسكو سي سا ترو دور. ترو دور. وي. فوالا. سي بون. خلط. لا باش نحطوه يتخلط. شوكولاتي نبداو لازم. بيك انت. نحضروا لك. Les femmes d'abord, les femmes d'abord. Les femmes d'abord. C'est Message des enfants d'abord. نبداو نخلطوا. 1 2 يلا. الحمد لله جاي شوية. فوالا. لازم نكمل. لا أنا باش نخليه استنى، حتى استنى، لين نشوف تكمل الريحة. أنت. نخليه حتى لين تكمل أنت باش نعملوا الكورس. شكون يكمل؟ فما ريحة شوكولاتة. برشا زادة وريحة هريسة. استنى عاد نبداو نشربوا بعضنا حتى ناكل. خلط شوي. توا انا باش نرحي اسموثي العجيب القلم نتاعي. تاعك أبيض. وين مان فيه تيبل بصل. وش يسكروا؟ زعما باش نجمو لازم نشربوه. نسموه
فيه ريحة خايس فخيز خاطر كثرت من السوس مش عظم سامحني ياغورت. تو باش نبداو نشربوا. سلام. ما نحكي لكمش على المطعم حار وفيه شوكولاتة. مطعم باش يخرج لي من على وزني. تيبل على ملح. وماء. انا في بالك الديفي لازم نكملوا الكل. ليه انا ما نعرفش. اش قالكم انتم زاده كان تعملوه هذا في الدار الديفي هذا؟ ليه من غير ما تعمل الخدم تاعي مسالم كادو حتى انا نحس نعطيكم فيه يحرق. نويتكم بيه. توا نتعداو باش نشوفوا لا غوسيت. اوف كملنا شربنا الخلطه العجيبه. ما تذكرنيش في اسمها امونك. J'ai vu des choses. دي شوز وي واوغوزمون اللي نحنا صورناها الحلقه قبل رمضان معناها باش نجمنا نشربوا. طيب باش نتعداو نطيبوا حاجه بنينه باش تبدل لنا المطعم البنين هكا ولا لا؟ باش نعملوا لو مسفوف باش نعملوه بالكريمه. جادور. حاجه باهيه نجموا ناكلوها في السهريه والا نتسحروا بها. نتوما تيموات كيكم تصوموا شطر نهار ما يسالش راهو كان تسحروا. باهي للغوسيت هذايا باش نستحقوا مسفوف والا كسكسي ارتب. هوني عندنا الفاكهه باش نزينوا بها اللي هي كفريوه لوز بيستاش بيستاش وزبيب. تحبوا زبيب انتي؟ اي برشا؟ لا مش برشا. مش برشا. باهي وعندنا لهنا شويه زيت زيتونه شويه عطر شاي ديجا ريحتها فايحه ماء وحليب. حليب باش نعملوا بيه الكريمه. هوني عندنا مارغرين جولدينا اي سكر وكاهو. وكهو. فما حاجه ناقصه باش نمدها التيروار. واو قداش عندك دي برودوي. قالك. هوني باش نستعملوا كريم ديسير نتاع فانواز بالفاني. دونك هوني نورمالمون لي زانغريديون تاعنا كل حاضرين. نعطيكم دي استوس كيفاش باش طيبوا مسفوف في ربع ساعه تري رابيد ويجي بنين ويعمل 66 كيف. هاك صنيف امل. مالا وينك انت وانت تو باش تعاوني ونحبك تحفظهم لي غوسيت بالكدا. حاضر. باهي دونك اول ايتاب باش ناخذوا من بعد باش ناخذوا هوني انا باش نستعمل كسكسي جيد با فورسيمون نستعملوا مسفوف خاطر الكسكسي ديما عندنا في الدار. وهوني نحب نعطيكم دي غوسيت تنجموا طيبوهم نتوما في الدار وتلقاوهم معناتها متوفرين عندكم. والمسفوف صعيب انك تلقاه ديما. وي باهي اول حاجه صبوا الماء. باش نصبوا الماء لاستوس هذا لازمنا نفكوا الكسكسي الكسكسي في الماء هكاكا نخليوه يشرب باش نزيدوه شويه عطر شاي باش يجي فاوح. وهذا الكل نحطوه قبل ما يتفور. ديجا هوني حضرنا الكسكاس اللي نعملوا فيه المسفوف ولا الكسكسي. حطينا اللوطه ماء يغلي. ديجا الكسكسي باش يطيب باش يتفور بالفابور نتاع الماء اللي طالع من الفوق. اش معناه يتفور؟ يتفور معناتها يطيب على فابور. هوني اللوطه في الكسكاس فما ماء قاعد يغلي يطلع الفابور وبالفابور يطيب الكسكسي. هذه حاجه جديده تعلمتها. هذه حاجه جديده. باهي هوني نبدا نغرفها. عندي برشا حاجات. هوني خليناه شرب الماء
وشرب العطرشيه. شفتوا كيفاش ولا مكعبر؟ توا نخلطوه. تحسوا كسكسي حقيقي. الطريقه هذه تخلي الكسكسي نتاعنا يتفور فيسا، ما يقعدش برشا وقت. فيسا يديك الفيسا يجي بنين ويحضر قبل العشاء. هي عاد ناكلوه في السهريه كوم ديسير. اي نعملوه قبل العشاء كنا ناكلو. صحيح الغيزونمون تاعك صحيح. ها مغروم انت بالتطيب ديجا. اي انا نحبه برشا المسفوف، اما المشكله ما نعرفش نطيب. هاك توا تعلمت باش تلقاه ساهل. حاجه هكاك مره الحال. حتى لتوا ساهل. ساهل. دونك حركوه نكملوا توا باش نزيدوا شويه زيت زيتونه. نقولوا بالتونسي نبثثوه. ايش معناه؟ نبثثوه بالزيت، معناتها نزيدوا الزيت. فما كلمات بالتونسي راه ما نعرفوش معنى نتاعهم، ما نقولوا. فوالا. نجم نعاونك؟ هاي تفضل. باش نزيدك ديجا شويه زيت. اول ما بديت تعاوني سيي اول بالبسطة. مره خاطر نعملها. حرك بالكدا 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 بالكدا. دونك شنو حطينا؟ كسكسي، ماء، عطر، عطرشيه وزيت. زيتونه. فوالا. دونك توا هذايا نهزوه يتفور. فوالا متقربش خاطروني سخونه. من توا بديت تتشهى. من تو. نخليو المسفوف نتاعنا قاعد يتفور على راحته. اونتر طون باش نحضروا لا كريم باتيسير. عندي سؤال، قديه نخليوه يتفور؟ باش يقعد يتفور درجين 10 مينوت. فيسا فيسا قلت لك راهي الغوسيت هذايا ما تفوتش 15 دقيقه، ربع ساعه. 4 دراج هكاك. باهي دونك توا باش ناخذوا لا كريم ديسير فاني تاع فانواز باش نعملوا بها الكريمه. سهله برشا. ناخذوا الكاسرونه. جادور الكريمه. نجم نقصها انا؟ لا ما تستعملش سي القص. دونجور. سي دونجورو. انت باغ كونتر تحط كل باش نستعملوا زوز حق. حط ان فيت سهله برشا. هوني نقراو كل باكو نزيدوا عليه نص لتر حليب واربع مغارف سكر. ما لا تحط الباكو هذاك نزيدو عليه الحليب ومن بعد نصبو هذا. نسيش نحطهم الزوز ونحطوا قداش من الحليب؟ تولي ايتر. ايتر. وتوا باش نحطوا قديه؟ نص ايتر حليب. لتر حليب. واو ابيض مع ابيض. يعني باهي السكر نزيدوه في الاخر. توا باش نحطوها في الغاز. جاهز. فوالا. محلية التطيب. شفت محلية التطيب سهل برشا. رجعوا المقص. رجع القص. شفت كوجينتي توت ايكيبي ها؟ توت ايكيبي. هايلة. هايلة برشا. مالا ديما لازمك تجي طيب معاك. ديما. باهي. دابا هوني نحركوها بالكدا. نقعدوا نحركوا مع التحريك المستمر. دور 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 دور. رايين سي كريم ديسير نتاعنا حاضر. مسها سخونة. سخونه برشا. توا باش نحطوا
السكر اعطيني مغرفه تعرف بلايص عاده اي باش نحطوا 8 مغارف سكر. فوالا صحيح سايي خلطوا والكريمه شويه خلطوا شويه. هوا نطفيه. هوني زاده نرقاو المسفوف نتاعنا حلال. بنها الريحه. شوف الريحه شهيه. هذايا سايح حلال. طيب باش نمدو صحفه باش نحطو فيها الكريمه. قداش فما نظام في دارك؟ شفت جو فولي دير في كوجين. كوجين. وباش نمدو لي كوب اللي باش نحطو فيهم المسفوف. عمرك شريت مسفوف في كوب؟ ليه؟ اول مره. اول مره. حاجه جديده. انا اول مره باش نعمل مسفوف ولا اول مره. سخونه. شاي شهيه بالفانيل. اي فوالا. توا باش نفرغوا المسفوف. اوبس نردو بالنا خاطر سخونه خاطر سخون برشا انا ريحته فايحه. وشاهي برشا. جعدر فيك. بيان سور. فما عبد ما يجيوعش كي يشوف مسفوف بنين هكا. انا عندي عين تفهم ملي تهزر. لا برافو راين. عايشك بلا انت باش تطلع شيف ان شاء الله. ان شاء الله. عادش ليه. دونك هوني توا باش ناخدو مارغرين جولدينا باش نحطوها في المسفوف باش تزيد تبان لنا الغوسيت. اوكي. نحطو كونتيتي تاع 50 غرام هكاكا نخلطو. ونخلطو حتى يذوب في وسط الكسكسي فاهم درسي. المسفوف. وي نزيدوها نزيدو سكر. مغرفتين سكر باش يجينا حلو. خاطر نحنا جينيرالمون الكسكسي ناكلوه سالي. سالي. مرة هذه ماهيش سكري فاسون مسفوف. فوالا هكا ذابت الجولدينا. السكر خلطوه مليح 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 مليح. كملوا نحركوا المسفوف نتاعنا. تقارب في الريحه. بنينه برشا. ريحه عطر الشاي. وريحه مسفوف. وريحه كريمه. وريحه كل شيء بنين. كل شيء بنين. حبيت نقول لكم ونفرحكم اللي تيمو تي في حضرت لكم ان جو مع فانواز. لعبه جو. لعبه جو باش تلعبوه على الفيسبوك اللي هو تنجموا تعاودوا الغوسيت اللي طيبناها نحن اليوم والا طيبوا اي غوسيت اخرى مي افيك لي برودوي فانواز. وهكاكا تبعثوا لنا فيديوهاتكم ونحن نعديوهم في ميني شيف كل يوم. انا وزيدا فما حاجه اخرى وفي اخر حلقه باش نختاروا 20 فايز من لي فيديو اللي عديناهم وهكاكا باش تربحوا ان تري غرو لو نتاع فانواز فيه لي برودوي فانواز. انا قابلك اقرب وقت نروح فيه باش نطيب مسفوف بنين. باش تصور روحك. اي معناتها انت لازم باش تفرج في روحك ولازم باش تعاود تصور روحك. هذا كل باش تربح اللون تاع فانواز. تحب تعجبني تطيب؟ الفانواز. هيا بيه. تحبوا تتعداو في تيمو تي في ومغرومين بالكوجينه؟ تيمو تي في وفانواز عملوا لكم مسابقه تعمل 66 كيف. صوروا رواحكم وانتم قاعدين طيبوا في غوسيت بلي برودوي فانواز وابعثوهم لنا على صفحه تيمو تي في على الفيسبوك والانستغرام باش نختاروا احسن فيديوهات باش يتعداو معنا في فقره ميني شيف. وفي اخر رمضان باش نختاروا احسن 20 فيديو ونربحوهم لو مليان منتوجات فانواز. يلا ابعثوا لنا فيديوهاتكم على صفحه تيمو تي في. توا ليتاب الثانيه باش نعملوا المونتاج نتاع الكيسان. خاطر المره هذه المسفوف باش نعملوه ريفيزيتي شويه مش باش نحطوه في صحن ولا في صحفه. معناها معناتها باش نعملوه كوش
مسفوف فوق الكريمه فوق الفاكهه نعاودوا نحطوا كسكسي نحطوا فاكهه كيما الفيغي. يس. يلا دونك مد مغرفه اخرى باش تعمل انت الفيغي تاعك. هاي راهي فيغين اباز دو مسفوف. وي. هاي حط مازال سخون خرج البخار. البخار الجبار. علمت وين. حاولوا ما نبطزوش. انا دوبه باش نروح باش نعمل سيربريز لعائلتي ونعمل لهم مسفوف بنين. مسفوف بنين. قول لهم انا تو باش ندخل الكوجينه باش نعمل لكم ما نجمش نقدها. علي من غير ما تخلط. هاي حبيت ميرسي. لازمها الكريمه سخونه. وكاع باش تطلع لنا حاجه مزيانه نعملوها بشوي بشوي وبنينه. وي. نزيدو شويه كريمه. بعد واحد معناتها كي ياكل المغرفه ياخذ المسفوف والكريمه والفاكهه كل مع بعض. سي بون رينا رقدت روحك. ناس تعاوني نجم. خاطر حرقتها شوي. حرقتها برشا. ومن بعد تو نصفوا ولا جنب بالبابي. من تو باش نعود نسميك شيف هند. شيف هند. حتى انا مغروب وساعة نقول ماما علمني شوي. يا اخي تعلمني ماما. تعلمت ماما. باش توا فاكهة باش نحطوا الفاكهه ونحطوا زبيب. انت تحب زبيب؟ مش برشا. باهي في نتاعك انا ما تحطش زبيب. انا باش أوكي. نحط. نحب نقول لكم اللي المسفوف نجموا تحطوا فيه دقله. يبدا فما وقت زيد الرومان تحطوا فيه الرومان. يبدا فما وقت العنب تحطوا فيه العنب. معناتها تحطوا فيه اللي عندكم متوفر في الدار. Je me débrouille bien. يس برافو. نزيد شوية سكر من فوق. عليه تحب انت سكر؟ لا ما يجيش يولي تجي برشا سكري. ديجا حطينا سكر في الكريمه. حط كعبة زبيب باش نزين. ما حطيتش نوازيت ولا تحب زينها من فوق؟ نكملوا توا لا ديرنيير كوش بالمسفوف. تحط لي المسفوف. انت هاك تعرف تحط المسفوف. حط لا تخافش. خاطر نخاف من البلبزة. لا لا ما تبقاش. مسخنة. هوب فوالا فوالا. اوبا نزيدو نحطو باش نحط فوقها الفاكهة يعني. باش تزينها بالفاكهه. انا جو بريفير نكملو نزينوها بالبيستاش تعطي منظر مزيان من الفوق بالاخر. ما عندكوش من كل شيء. ميساج حط اللي تشتي. نحط لك انا بيستاش. ده ميرسي. كملنا زينا لي فيغين ما بقى كان ناكلوهم. باش ناكلوهم. اما قبل كل شيء باش نتعداو لغوبريك جديده باش تقدمها لنا مريومه القمقومه اللي استنسوا تتفرجوا فيها ديما في ميني شيف. الغوبريك هذايا اسمها استوس دو جور. عسلامه مريومه. عسلامة تتان ومرحبا بكم أعزائنا المشاهدين. واليوم جيتكم باستيس قمقومة. إن شاء الله رمضانكم مبروك ويتعاد علينا وعلى
عليكم بألف خير وصحة. أما قبل الهدايا خليني نعرف ضيف اليوم. ضيفي اليوم يا مريومة هو ريان. مرحبا بكم الزوز. واليوم جيتكم باستوس تعمل 66 كيلو. كيما تعرفوا احنا صغار ديما نلوجوا كيفاش ننظفوا الميكرووند بتاعنا بعد ما نحطوا فيها الماكله. الاستوس هذه لازمنا نسحقوا حليبه غارس وكيس ماء، نصبوا الماء في البول ونعصر عصير قارص، نحطوا القارص بيان في البول. une fois كملنا هذه المرحلة السهلة المهلة ندخلوها من الميكرووند لمدة 3 دقائق. كي نكملوا 3 دقائق هذوما نخرجوا البول نتاعنا ونلقاو الميكرووند ولا كل قطرات ماء، معناتها الماء نتاعنا اتبخر. ناخذوا المنشفة وننظفوه وهكيكا نتحصلوا على ميكرووند نظيف وطيار وكأنه جديد. هذه كانت أستوس اليوم، إن شاء الله تكون عجبتكم. جربوها واكتبوا لي تعليقاتكم في باج فيسبوك تيمو تي في. وتوا خليكم على التساهل وما تنساوش تتابعونا كل يوم في رمضان باش نودكم دي أستوس ساهلين ويعملوا 66 كيف. وتوا خليكم على التساهل. باي باي. باي باي مريومة. ميرسي على الاستوس هذايا باش نلقاو مريومة معنا كل يوم في ميني شيف في أستوس دو جور. وتوا اش قولك كان نمشيو ناكلو؟ باهي. اما قبل كل شيء حبيت نقول لكم اللي لي سوربريز مازالوا متواصلين في ميني شيف وفي تيمو تي في، على خاطر تيمو تي في لاول مره حضرت لكم ان جو اس ام اس طول شهر رمضان. النمرو اللي باش تشاركوا فيه باش تبعثوا عليه الاس ام اس هو 85 955. نعاود لكم 85 955. اي سورتو لازمكم تشاوروا والديكم قبل ما تبعثوا الاس ام اس. السؤال هو وقتاش بدا برنامج تيمو تي في؟ تبعثوا تي 1 عام ناول 2019 والا تي 2 عنده شهر والا تي 3 اليوم وين بدا برنامج تيمو تي في. انت عندك الاجابه. دونك ابعثوا مره ولا اكثر من مره طول شهر رمضان، وكيف ما تنساوش تشاوروا والديكم. وهكاكا باش تربحوا 20 كادو، منهم ماشينه لافي، ماشينه فيسيل، تلفزه 32 بوس و17 كادو الكتروميناجي. باش تشارك انت ريانه؟ اي اي حتى هو رمضان زي بالكادوات. توا خلينا نمشيو ناكلو المسفوف البنين بالكريمه. نمشيو. عجبتك الغوسيت؟ اي باش تعاودها في الدار؟ اي وباش تقول لهم على الغوسيت ولا باش تخليها سر؟ سر. لا ماهوش سر خاطر نتعداو في التلفزة قاعدين. صحيح. بيتا نقولوا للجماعة باي باي. باي باي. لازمنا نخليوكم خاطر عندنا مسفوف ما يلزموش يبرد. فوالا باي باي. نتقابلوا غدوة في ميني شيف وفي أستوس كوجينة واحدة أخرى. باي باي. تشاو. بمساهمة فانواز جولدينا. إلكتروفرو العلاني لتحقيق الأماني. كويزين إليمون.